السلام عليكم الغوالي والأعزاء، جمهور العالمي، تحياتنا لكم وربي يحفظكم ويسهل امركم يا رب. طبعا صار لي فترة ما مسوي فيديو لا على الفيس ولا على التيك توك ولا على اليوتيوب، فيديو مال الاكل، لان شوية ملتهي بمطعمي، والحمد لله والشكر فتحنا ومشى، وان شاء الله نريد ياكل باچه مشوية يجي يم العالمي، وموقعي موصل باب جديد مقابيل مطعم ترند تشيكن. وتحياتي لكل اللي يجون، اموت عليكم يا احلى جمهور بالدنيا. فاليوم اني فطست من الجوع، جبت لي كنتاكي، لان هاي 3-4 ايام بس باتشات جاي اكل، خلصت الباتشات اللي عندي بالمطعم. فخلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبلش. قبل ما نبلش صلوا على الحبيب محمد وآل محمد، ونبدي بأول فخذ. بسم الله. طبعا صلصات صلصات، هذا حاد وهذا حاد، اريد اورج بلا اليوم. والبصل، بسم الله. بس سويت جبت لي لبن. كنت اكل يجنن. اوف، هذا حجمه كبير، خليه يجيب الصلصة. مشتاق للثومة والله. يما كله حار. مشكلة هذا الكبار التهي بيه بصح، اظل التهي بيه، بس هذا الفخذ الصغير اللي يموت. نار. صرت تنين. يما. يما يما يما، القطعة السمينة هاي. نار نار. جيب حكم تجيب. تعال، أنا أهم شيء دائما المتابعين يقولوا لي يا أخي قد تاري المصور واقف وجايب صحن الفارغ وياه، فإذا ما أنا أداري من يداري؟ ماك عيوني أنت، ماك علاقة، اللي يحكي ماك علاقة. والله ما يشبع منه، صار شي يجنن. بس نار نار نار. انتوا جاي تشوفوا لي الصلصة، تشوفوا لي شلون صايرة هاي بالأخص نار. وأنا ما أجيب غير منها. ما أريد أكثر. يجون عندي متابعيني بالمطعم، لازم أقعد وياهم وآكل وياهم، هم يجون على خاطري فلازم أقعد وهم هنا مشاركات. فما أريد نكثر. من نكثر ما نشتهي الباچة مشوية بعدين. يا رب لك الحمد حتى ترضى وبعد الرضا يا رب. أنا سويت هذا الفيديو وإن شاء الله ما راح نقطع، من الفيسبوك واليوتيوب والتيك توك وكل البرامج اللي جاي انشر عليها، بس كنت شوية مشغول. وتحياتنا لكل اخ واخت يسال عني: احمد، ليش ما جاي تنزل؟ ليش ما جاي تسوي؟ فان شاء الله مستمرين بالمطعم ومستمرين بالنشر هنا. تحياتنا لكم يا احلى جمهور بالدنيا. bye bye.